مرحبا بكم في قرية بني وقاق، بلدية حرازة، دائرة منصورة. شوف هنايا خويا، هنايا في قرية بني وقاق ما كان والو، كيما ال réseau، كيما الانترنت، كيما بزاف حوايج ناقصين بزاف. donc انايا زعما انا عندي نقل هاوليك بال fourgon، نقل يكون واحد مريض ولا يجيك حتى للدار على 2 تاع الصباح، 3 تاع الصباح يطبطب لك. وكاين اللي ما يعرفش دارك ومنا ما يقدرش يعيط لك. كيفاش يعيط لك؟ انا دوك باش جيت عيط مشيت 1 كيلو باش جيت نعيط، ما كان لا réseau لا والو. السلام عليكم. هنا عندنا ناقص réseau بزاف. رانا جينا نقراو هاد العام الباك وما كاش كيف نخرجوا لا les sujets وما والو. لا رانا شادني ما رانا طالبين ال réseau و باش تعيط ما كاش والو. هاي الدشرة ما فيها والو كاع، ماشي غير ال réseau. ماذا بكم دار ال réseau برك. مرحبا بكم، اهلا وسهلا ومرحبا. في كل لحظة نستقبلكم بالاستقبال حر، سمعت؟ وحنايا بربي ان شاء الله ماشي من هذوك اللي يتهربوا هاك وهاك، نسجلوا الحوايج هذو. واش من هو ما قاموش بال réseau هذه ولا حاجة، يجيو من قارة الشراري مدخله حتى لهنا باش يتيليفون. انا باش نعيط نجي لهنا، ما كانش لا réseau لا والو. يعني هذا ال réseau هذا اللي يهضر لك الحاج، عندنا مدة 5 سنين حنا نشكيو على ال réseau هذا. واحد ما جاو خطرة قاسوه لهنا، من تما ولاو، راك فاهم؟ ومنين داروا هذا augmenter هذا زاد كمل كاع ال réseau هنايا، نجيو حتى لهنا باش نعيط. كل واحد يكون مريض ولا تعيط في l'ambulance، لا لا تعيط، يجي حتى لهنا في الليل كل واحد مريض. هذا منين داروا؟ كان شوية كان ال réseau، منين داروا ذاك l'antenne هذاك كمل كاع ال réseau. شوية كان ال réseau، منين داروا ذاك l'antenne هذاك كمل كاع ال réseau. تمناو ال réseau هو الاول، ما عندك ما تمنى فوق ال réseau. تعيش بلا réseau دوكا في الجزائر 2024 تقدر تعيش بلا réseau؟ ما كاش منها. هاو كيما الايامات هذو تاع الباك هم حاصلين مساك، هم تاع الباك حاصلين، يعيط ما يعيط، شوف صحابو كذا، الانترنت ما كاش، يروح يدير ال sujet هكا زعما في راسو، يدير في راسو ما على باليش انا، طيح له فكرة في راسو يروح يطلعها، ما كاش. يجي حتى لهنا يمشي كيلو كيلو باش يشوف. خلينا jeune صغير normal يقدر يجي، والطفله تقدر تخرج من دارها وتجي لهنا تعيط صحاباتها ولا هذيك كاع ما كاش منها. وكاين شوف ما على باليش انايا، النار العام اللي فات déjà صرات، العام اللي فات صرات، انايا اللي جيت نعيط صرات هنايا accident تحت في الطريق، لقيتها هنايا في الطريق ما كاش réseau، وليت جيت حتى لهنا باش عيطت، جاش يجيو الحماية، جا حتى يموتوا الناس. هذيك هي، وربي يجيب الخير.